شوف شوف الالعاب الناريه من جوه الملعب ومن بره الملعب، شوف من كل مكان. شوف يا عزيزي، شوف الجمال، شوف الروعه. الجزائر النهارده بترد على كل المشككين اللي قال لك مش هتقدر تنظم البطوله. الجزائر بتعمل حفل افتتاح عالمي بمعنى كلمه عالمي. الجزائر بتنافس العالم كله بحفل الافتتاح اللي عملته النهارده. حاجه في منتهى الروعه، حاجه في منتهى الابداع. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. شوف هذا الحفل العالمي. ايوه يا عزيزي، حفل عالمي بمعنى الكلمه. لا مؤاخذه قطر، الجزائر النهارده غطت عليكم طبعا اشقاء واخوات، ولكن النهارده الجزائر بتعمل حفل افتتاح عالمي. شوف استنى ما اخد لنفسي فيديو. شوف يا معلم، شوف واستمتع. شوف الجمال، شوف الروعه. حاجه عالميه، حاجه في منتهى الابداع، حاجه في منتهى الجمال. النهارده الجزائر بتبهر العالم كله بحفل الافتتاح العالمي اللي عملته النهارده. كل الناس كانت بتشكك قبل البطوله، كل الناس كانت بتقول لك الجزائر مش هتقدر، ولكن الجزائر النهارده قدرت. الجزائر النهارده عملت حاجه عالميه. شوف يا عزيزي، شوف. اوه واو سيمفونية عالمية هنا في وهران في الأراضي الجزائرية. واو، ايه ده يا ابني، ايه ده؟ ما شاء الله ما شاء الله. اعتقد لو انت بتشوفني من مصر دلوقتي الالعاب الناريه دي ظاهره عندك يا عزيزي. واو، ايه الابداع ده يا جماعه؟ ايه اللي احنا شايفينه ده؟ ايه حاجه في منتهى الجمال. انا ما شفتش كده قبل كده. انا حضرت حفلات افتتاح قبل كده لبطولات اكبر من دوره العاب البحر الابيض المتوسط، ولكن ما شفتش اللي انا شايفه ده. انا جاي لك عشان تشوف الزاويه من بعيد، ما شفتش اللي انا شايفه ده قبل كده. شوف واتعلم، شوف واستمتع، شوف وقول لي رايك في التعليقات. انزل دلوقتي اعمل لايك للفيديو ده واعمل له شير علشان ينتشر على اوسع نطاق، وقول لي رايك في التعليقات. يلا نرجع بينا تاني ونشوف الالعاب الناريه. واو يا جماعة، حاجة مبهرة. الجزائر مش بس بتبهر نفسها وشعبها، الجزائر بتبهر العالم كله. حفل الافتتاح ده هيكون حديث وسائل التواصل الاجتماعي على مستوى العالم كله. وانزل وابحث وشوف المواقع العالمية كلها بتكتب وتتكلم عن حفل الافتتاح. مش بس الجزائريين، لا والله كل العالم هيتكلم على حفل الافتتاح العالمي اللي انتوا شفتوه ده. انا خرجت من الملعب عشان اصور لكم الاجواء من بره، علشان نعمل حاجه مختلفه عن اللي صورناها من جوه. شوف الجمال، شوف العظمه، شوف الابداع، شوف التنظيم العالمي. كل الناس كانت تقول لك الجزائر مش هتقدر، لا الجزائر تقدر وتقدر وتقدر وتقدر. كلنا ثقه في الجزائر والجزائريين والالعاب الناريه للصبح. واو كمان مره 95 واو من هنا للصبح يا جماعه. ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ ايه العظمه دي؟ شوف يا ابني، واو يابا الحاج. اوه واو، ايه ده يا ابني؟ شفت الكلام ده في اي مكان تاني؟ تقريبا ده الحفل الوحيد اللي حضرته فيه العاب ناريه بالكميه دي. في العاب ناريه بكميه مهوله، العاب ناريه بكميه مهوله. خلاص بننهي حفل الافتتاح، تقريبا دي الفترة الأخيرة من حفل الافتتاح.
ازيك؟ ايه الاخبار؟ حبيبي تسلم. حبيبي، ده شرف ليا والله. لياقة بدنية قوية جدا. عشان يقدروا يعملوا اللي بيعملوه ده لازم يكون عندهم لياقة بدنية قوية جدا. شكرا على حفل الافتتاح العالمي ده والإخراج العالمي، كل حاجة النهاردة عالمية في حفل الافتتاح يا جماعة. شوف واحكم بعينك.